السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا ديما في صحة جيدة. اليوم غادي نقدمكم وصفة ببصلة واحدة فقط لعلاج الكحة والسعال الدائم. وصفة رائعة ومجربة، نتيجة مبهرة من أول استعمال. أخواتي طريقة سهلة جدا، وببصلة واحدة فقط ممكن أنك تعالجي من الكحة والسعال الدائم. كما ترون سأقسم البصلة إلى شطرين، النصف الآخر سوف أستعمله في الوصفة الأخرى، والنصف الآخر سوف أستعمله في الوصفة التي سوف ترونها معي في الفيديو. كتمنى من الأخوات أنهم يستعملوا هذه الوصفة، هذه رائعة جدا. سأقطع النصف الآخر إلى قطع صغيرة. كذلك ممكن أنكم تستعملوا هذه الوصفة هذه وأنكم تداوموا عليها، وصفة رائعة جدا. كذلك عند تقطيع البصلة، النصف من البصلة إلى قطع صغيرة، أحضر قنينة زجاجية، ثم أملأ البصلة في تلك القنينة. ممكن أخواتي أن من اليوم، ابتداء من اليوم، أنكم تجربوا هذه الوصفة هذه وتستعملوها. ملي حنا في واحد الظرف ديال الوباء، اللي إنسان مزيان أنه يستعمل هذه الوصفة هذه حفاظا على سلامتنا. كتمنى من الأخوات والإخوان أنهم يجربوها. بالنسبة أخواتي، البصل كيعالج كثير من الأمراض في الجسم، كيعالج مرض الكلاوي، كيعالج قرحة المعدة، كذلك عصارات المعدة، رائع جدا. لهذا كنتمنى أنكم تجربوا هذه الوصفات اللي كنزل لكم. غنضيفو القنينة 2 معالق ديال السكر خشن كما ترون. مع تحريك البصل مع السكر. ضروري الأخوات أنكم من الأحسن تستعملوها في قنينة زجاجية، ثم يغطى ويترك في الثلاجة ليوم كامل. غادي في الغد إن شاء الله غادي توجدوا أنه ديك البصل تحول إلى عصير، إلى سائل، مع البصل مع السكر تحول إلى سائل. تشربين من ذلك السائل معلقة كل صباح، تشربينها أنت وأطفالك وكذلك زوجك في البيت. أخوات، الوصفة الأخرى غادي نستعملوها، هي غادي نحك البصل جيدا كما ترى. ممكن الأخوات أنكم تطحنوا البصل في خلاط كهربائي، ممكن أنكم تستعملوا الطريقة هذه. أنا فضلت أنني استعمل طريقة سهلة. كما ترون وصفتين ببصلة واحدة فقط، ممكن أنك تستخرجي جد الوصفات. كنفضل أنكم تداوموا على استعمال هاد الوصفات هادو، يعني جيدة بزاف. الإنسان اللي كيعاني من السعال، الكحة، كذلك الأخوات اللي عندهم المعدة يستعملوا هاد الوصفة هادية. الوصفة الثانية كما ترون، بعد ما حكيت البصل غادي نصفيه في صفاي بهاد الطريقة هادي. طريقة سهلة جدا وبسيطة، ممكن أي أخت أو أي ربة منزل أنها تستعملها. غادي نصفي البصل جيدا. غادي نحتاجو ديك الماء اللي موجود في البصل، هو اللي غادي نستعملوه للشرب. عند استخراج الماء من البصل تشربينه هكذا، أو ممكن أنك تضيفي عليه عسل ديال النحل، عسل ديال الحر إلا كان عند الأخوات متوفر في المنزل، ممكن أنهم يضيفوا عليه معلقة كبيرة. واللي ما متوفرش ممكن أنه يستعمل عسل النحل عادي. كذلك ممكن شربوه هكذا، جيد بزاف من السعال، من الكحة، اللي عنده المعدة، آلام في المعدة، علاج رائع في مدة قصيرة جدا. يستعمل هذه الوصفة هذه ما غاديش يبقى الآلام بصفة نهائية.
وإذا عجبكم الأخوات الفيديو ما تنساوش تدعموا القناة وديروا لي لايك وتشتركوا في القناة مع تفعيل الجرس ليصلكم جميع فيديوهاتي، وكذلك بارطاجوا مع الأصدقاء. أعانكم الله وإلى اللقاء. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.